جيجا واحدة ولا فنجان. الفيديو دي هذا بيس عليه المكان كله وفتن. ومين قال اني هموم؟ يعني ايه؟ يعني الدنيا غالية على الرخيص ورخيص على الغالي. يا والدي يا والدي يا والدي يا والدي مش قلت لك كله فين؟ طلع يا عم انت بتطلع ايه؟ ايه الحاجة ابراهيم؟ عشان ابوي سبوعه باشا اهو. ماشي يا شفيق براحتك. براحتي يعني ايه؟ يعني انا ما ينفعش اكون غير السيد. ايه بتعمل ايه؟ انت عايز مني ايه؟ عايز مني ايه؟ ايه يا ممنوع؟ تعمل ايه يا ممنوع؟ حد ياخد نصيبه يا انصر. ايه ده حد؟ ايه ده حد؟ ايه ده ممنوع؟ افرض يا حاج افرض بالهنا والثقه. الشمس بتطلع والسما بتهنا والدنيا مالتنا بالهنا. ما تكونش دلوقتي انا عايزك حل. عشرة ولا عشرة؟ ربنا يزعلكم.